ليه ما بتحطي عيونك بعيوني؟ شو خايف يشوف فيهم؟ ما في حدا بينفذ من الجزاء. شو معقول تكوني عم تخبي عني؟ لك انت مين يا زلمة؟ هند وين؟ كارما، من الأربعاء للجمعة 8:45 المساء على ال MTV.